حبيبتي طالعة مثل أميرة من أميرات الخيال. أنت كتير حلوة طالعة. عمتي كل ما جيتي عم تقولي نفس العبارة، لاحظتي؟ إيه، حتى رح أقول لكل العالم هلأ. شو هادي اللي عملتيه عمتي؟ حياتي، الناس بتسأل عنك على طول وما فيهم يحكوا معك بيحكوني، وهلأ بدي خلي الكل يعرف تايلان وناس رح يمشوا أول خطوة لألون. ما أحلاكي طلعي فيه لشوف. اسمعوني بس يجي الأكل. مرحبا يا مدام. أشوفكم كتير. ايه مثل ما عم قلك، طبخوا للشيف بجنة مثل ما عم قلكم، بس يجي الأكل دوقوا بجنة. رح أتفقدهم وأرجع. صحة وهنا. شكرا لإلك. شو منعمل بلاك أرجين؟ أنت مثل السكين السويسري بتعمل كل شيء. والله حاسس حالي عم اشتغل دوام جزئي. طلعي لي ورق التأمين، نحكي عنهم بعدين. ها شيف فرات، هذا هو الشيف اللي حضر كل هالأكل الطيب. كيفك مدام؟ منيحة كتير فرات، شكرا لك. كل شيء تمام وبجنة. هاد من ذوقك، فرحت إنه عجبك. طبعا معقول ما يعجبني يعني، بس ما شفت لناز عندها شغل خاص وما فيها تجي معنا. انبسطوا. شكرا. أيها الضيوف الأعزاء، في هذا اللقاء الجميل رح أترك الميكروفون للي استضافنا اليوم شيف فرات كاراسو الخبير في المطبخ الفرنسي. تفضل أستاذ فرات، تفضل. شكراً إليك. مرحبا جميعاً، برحب فيكن. مثل ما بتعرفوا اجتمعنا اليوم مشان الأولاد الأيتام، يعني أنتوا رح تستغربوا ليش الشيف مسك الميكروفون، ما أخدتهن أعطوني إياه. وأنا بدي حاكيكن لأني بعرف شو يعني طفل يتيم. خسرت أمي وأنا عمري 23 سنة، رح تقولوا وقتها كنت كبير، بس مو هيك. الواحد قد ما كان عمره بيصير يتيم لما أمه بتموت وبتروح، بيكبر لحاله يعني. وشوفت عينكن، أنا كبرت بالمطبخ. أنا بالمطبخ ما بفرق بين أكل سخن وبارد وحلو، الأكل بيتعلق بطفولتي، تعلمته وما عدت بعدت عنه أبداً. مثلاً وصفات شبابي أنا بحضرها حسب مزاجي، ما في حدود ولا قواعد. وفي وصفات بتكبرني بتخليني أكبر، بسميها هي الحياة. تشبه صبية، بتبين باردة ما فيك حتى تقرب منها، بس كل ما عرفتها بتحبها أكتر، وبتلاحظ إنه هي من جوا دافية. وقتها بتقول أنا ما بعرف شي، بتضحك على اللي عشته قبلها، لأنه قلبك ما دق قبل هيك أبداً، وبتشوف الحياة معها بطريقة تانية. مثل البيض ببندورة، بيبطل مجرد بيض ببندورة، بتصير أطيب أكلة بكل الحياة. أهلا وسهلا. حياتي، لتكوني أنتي ناوية أني موت قبل ما نتزوج. شو هذا الحكي تايلان؟ انقطع نفسي قدام جمالي، بتجنني. آرتي،
شكراً لإلك. مرحبا يا حلوة، كيفك؟ أنا بورا، حدا عادي كتير يعني. شو أخيراً تقابلنا يا بورا الخفي؟ مساء الخير أنسي. مساء النور آرتي. يلا نفوت. مساء الخير.